Okay. Yeah. واحد سولو. MC Honest. Group Death. Yeah. شتك قناة صاحبي تخدش وتفتش بركة ما تتفاش خطيك صوالح الغش لقيتك تخياش في ديك الخشة بشاش سيد عريته وخويت له كلش انا على بالي انت بروحك ما عندكش بصح هذا فيس يردك ما تخدمش وات از ذيس ايا برك انا من الفيس انا رابي وانت تعس وتقاس انا نلبس وانت تخون وتداس انت سي فري راجل بصح فري رخيص ضربت الاديداس يا واحد المهاينس كان انسان يابس في الهضرة فريمون حبس حتى وليت تلبس في خيانة تبغي تلبس في الهضرة يلبس حاسب روحها قافز راني على اللي يحقر ويلعبها كريمينار خطيك مني خويا انا انسان مينار ما تلعبهاش مافيا انت رجله طافية عندي عقلية صافية مشاريه حافية ما تقولهش راه عليا راني عليكم يا عروبيه حنايا سقليه وخاطينا بوشيه مشي كي نضربك تبكي وتشكي بيا غلبتك خويا على خبر جيبانيه ولا ما تعرفني سقسقت تقول لك عليا تتجريسي فيا وهي خايفة عليا عندك غير تخرب فيا وهي تقول لي عينيا لو كان اختي كيما هي فوت عليها بالبوشيه اسمح لي يا العربي راني عليك صاحبي عليك الرابي كرهت منك يا البيبي بوردو انا عارفه فريمون ولد بلادي يشوف فيا يجريسي فيا عادي. يو جيت بهذا الدوسي هضر عليه ماسي ندي عليه بروسي جيت نهضر على بلادي وعلى واحد حبس للجمهورية ماشي محمد سادس عطب العيط والاكاذيب الحيلة تاع الثعلب والمكر تاع الذيب كل يوم داير هدا ركد على المخدة واش هذا توجه النفضه ما يلقلكش تحلم باسكو ما عندكش فراس يطلع للمنصه والهضره من الكراس يعمر الطاس ويقول نحشي للناس باه يعيشوا لاباس وانا عليهم عساس وافهمنا كي جاو الارهاب العين اميناس هربتوا للخارج en pleine vitesse راني هنايا و I love you بلادي مليون ونص شهيد ماتوا فيها جدادي ما رانيش باغي نجيب كاع اللي في جهدي هضرتوا على الخدمة وهضرتوا على ال local ما كان حتى تطبيق المعيشة راها مار الهضرة في ال finale غادي نولي clochard حسبني السلعة نركب لك الخلعة الي عقليتك مبلعه بركاك مسعى غارب صالون تاع الحلاقة because the day now is sunny وهاك الدراهم if you need the money you know why because I am واحد سولو من برا négro من الداخل héros يا كاع نطيرو خلينا منك يا الفيطيرو يا MC Honest. واحد سولو. Group Death. Yeah.